لك ما كنا نخلص من قصة ثورتكم هاي، بدكن حرية. هند شكلك متظاهر جديد هلك جاي لعندي. حسب خبرتي بالمتظاهرين، شوف لك هند شكلك من اللي عم يكتب على الفيسبوك بوك الشعب يريد اسقاط النظام، مو هيك يا ابني؟ يعني واحد عم يطلع من نص الميدان، عم يطلع بوش الامن ويقول لهم يلعن روحك يا حافظ، عم يوقف بوشهم ويقول لهم الشعب يريد اعدام الرئيس. شو بده يكتب على الفيسبوك؟ قديش سعر البطاطا يعني؟ ايه طبعا عم نكتب الشعب يريد اسقاط النظام. شيء يا ابني انت يعني انت متظاهر بتنزل على الشارع على الميدان وما بتخاف من الامن، ما بتخاف مني يعني يا ابني؟ يعني واحد بيشتغل تنسيقيات بدمشق، وريف دمشق، شو بده يكون مثلا؟ ما بيتظاهر؟ لك شيء. يعني انت يا ابني، انت حضرتك يعني بتطلع بتعمل تنسيقيات يا ابني؟ يعني واحد مكتوب على هويته تولد دوما، شو بده يكون مثلا؟ مو تنسيقيات؟ لك شيء. ايش انت يا ابني؟ حضرتك تولد دوما يا ابني؟ يعني واحد امه من درعا، يا ويلي يا ويلي، ابوه من حما، ستة من دير الزور، جده من حمص. من وين بده يكون؟ من موسكو مثلا؟ شيء. يعني انت يا ابني حضرتك يعني انت من حمص يا ابني؟ يعني واحد متربي كل عمره بباب عمر واصلة، شو بده يكون مثلا؟ من وين؟ من حمص. شيء. طيب يا ابني انت حضرتك من حمص، شو جابك لعنا على المخفر يا ابني؟ انتو شحاش طلبتوني على الجيش من 4 اسابيع، رحنا انضمينا للجيش الحر الله ينصره وانشقينا، اليوم اجينا على المخفر قلنا 3 ساعات وفاضيين المخفر، ولك انت شو عم تعمل هون؟ شيء. يا ابني ما عم بعمل شيء يا ابني، بس كنت بدي اقول لك يعني في مجال، يعني في مجال ضبط بغراضي قبل ما اروح من هون يعني. ولا يهمك، تنسيقية دارية الله يرضى عليهم ويرحم غياث مطر، ضبوا لك الشنطة منظمين من يوم يومان. يا لطيف فرينا. حاضر يا ابني، بس كنت بدي اقول لك قبل ما اروح، بس هنت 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 شو اسمك يا ابني؟ شو اسمك يا ابني؟ محمد ابراهيم الاشوش انس الشغري يحيى الشربجي الملقب حسين جبري اب زهير. شيء. مين؟ تنسيقية الزبداني، تفضلوا. شو بك؟ عم نمزح. شيء. مو على اساس انتو سود، شايفكم طلعتوا ارانب، يلعن اختها ما في ناموس. شيء. يا ابني بس قبل ما تروحوا دير، قبل ما اروح دير بالك على البلد، ما تخربها بغيابنا يعني يا ابني، انتو الجيش الحر يا ابني. ليش؟ مين اللي خرب البلد؟ لكن يا ابني. لك استغفر الله على هالنهار. شيء. الله يخرب بيتك يا بشار، قلت لها ما حتسقط ليكك سقطت وما حتسمع لك يا ابني. الله يخرب بيتك، راحت الايام الحلوة، راحت ايام السرقة والنهب، راحت ايام مطول هون. شنتايتك برا ثبتها. الأيام الحلوة بتعدي بثواني. يلعن روحك يا حافظ، يلعن روحك يا حافظ، بهدلتنا الله يبهدلك بجهنم. الأيام الحلوة. السورية هدية من أب جهاد حبيب قلبي تنسيقية الثورة السورية في السودان. وهي أحلى غنية إهداء للجيش الحر حبيب قلبي. قربنا.